السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير. رمضان كريم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. الله يدوزو علينا وعليكم بالخير وبالصحيحه والعافية وعلى الاحباب والعائلة وكل الناس اللي تبغيو تشوفوهم بخير. اليوم رجعت معكم، بدينا كنوجدوا كسيوات ديال العيد وموديلات ديال العيد غادي نوريكم، وديال البنيتات الصغار وديال الكبار، وان شاء الله باقيين جايين جديدات وقفيطنات ديال العيد. اول حاجة بدي نبدا معكم بهاد la jupe هادي كتلبس. هادو راه كنصاوبهم على حساب الطلب ديال السيدة باش تعرفوا الطلب ال cliente وشنو كتبغي، كنوجدهم على حساب الطلب. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا مرحبا، تخلي لي تعليق وغنخلي لك فين تواصلي معايا. هاد la jupe هكا درناها بهاد الطريقة هادي بالصديفات والجويبات، هنا نتوما كتشوفوا بلايصه ديال السميطه من الظهر، كذلك هانتوما كتشوفوا فيها السنيسله باش تقدر السيدة تلبسها البنيته على حسب هادو، على حسب العبار ديال البنيته. غادي نوريكم la jupe الثانية، انا ما غنديرهم لكمش في المانكا، نصورهم غير هكا. هانتوما la jupe الثانية جات بهذا الشكل، بهذا ال design هذا، درنا لها هادو، درنا لها السنيسله في الجنب، هذه درت لها السنيسله في الجنب، درت لها من اللور لاستيك باش تيري ما تبغي تلبسها ولا هذا، حتى حتى كتكبر وهذا تقدر تلبس فيها. هانتوما هادو ماشي جياب، غير التزيين بحال هكا درتهم لها، فيهم صديفات. غادي نوريكم الكسيوه الثالثة. هذه كسيوه نتوما كتشوفوا جات بهذا الشكل هذا، بهذا ال design هذا، الصديفات هنايا والصديفات هنا، هانتوما كتشوفوا المانكا غتبان لكم احسن هكذا هذا الشكل هذا. هذه تقدر تلبس غير بوحدها مع الليبه، شفتوا مع الليبه غتجي زوينة. وغادي نكمل معكم la vidéo في بلاتي. واحد الحاجة، هذه السميطه ديال الكسيوه غنلبس نديرها السميطه ونوريها لكم. هانتوما انا درت لها السميطه الحزيم غير باش تبان لكم، عقدتها عشوائية باش يبان لكم. هانتوما الحزيم ديالها جات شكيل زوين، تلبسها مع ليبه في الابيض ولا مع ليبه في البيج ولا ليبه في ال marron على حسب الصديفات. هانتوما جات زوينة، طلعت كسيوه زوينة، غتكون ملبوسه غتبان اكثر. نوريكم هذه جلابه ديال البنيته صغيرة، هانتوما كتشوفوا قربها لكم، خدمتها لها بهذه الطريقة هذه. هاد الدونطيل هذا راه كيتباع عند مالين الحرير والحجيرات. غادي نوريكم من التحت، هانتوما نبعد لكم باش تبان لكم. طلع هنا حجيره ووريضه، هذه بغيت نوريها لكم دابا مع هاد la vidéo حيت مولاتها غتجي تديها اليوم، داكشي علاش بغيت نصورها لكم دابا. باقي جايين ان شاء الله جديدات اخرين وقفيطنات، وكاين اللي باقيين عاد كيتخيطوا غنشاركهم معكم ان شاء الله. جات زويونه جديدة، جات زوينة وجات عصرية ديال البنيتات الصغار، جات عصرية كما كتشوفوا.